المشكل اللي عند نجم الدين ماشي في هاد الرجيلات ولا الرجال الاخرين. لاباس، حيدتي ليه فاصمه دابا؟ اه، حيت. دابا كان عنده بحال شي عظيم داك اللي قلتي لي زاد، ياك؟ اه، انا كنت ولدت. دابا يعني مي صح، دابا عاد يمكن لي يمكن رجيلات تقريبا 18 سنه عاد يحبس تقريبا النمو ديالو. هادو شحال داو لي؟ عامين تقريبا، 30 يوم. عامين ما كملش، هو عام ونص هكا بدا تيصغر عليه. اذا المشكل حطيتي في رجلي غتلقى la trace ديالو فوق كيدبرها الجناب. ملي كيتزاد في الوزن ولا كيكبر خصو يبدل. اذا المشكل اللي عندنا جدين هو خص تكون عنده عائلة كبيره، عنده الناس اللي بقاو يتعاملوا معاه ديما ان شاء الله حتى تيكبر. تقريبا 18 عام عاد حبس النمو ديالو ولا 20 عام. اه. ايوا الله يعاونك عليه، الله يعاونك عليه. المهم هاد الرجيلات ديال دابا ها هما خالصين ان شاء الله. نجم الدين غيولي وليدنا، واحد من عائلتنا. الله يجازيكم بالخير. ملي يحتاج الرجيلات الثانيين من بعد عام ونص ولا عامين تواصلي معنا ان شاء الله. الله يرحمكم الوالد، الله يجعل البيت. امين يا رب. كتكون داكشي.